نوح روحي. عينيا. لا خليني نكمل، روحي باش تطلع من الباك. بسم الله على روحك. شبيه هذا محطوط mode avion؟ خليه مركز. ما جيتش اليوم. تيسير. مالا ماماتي من غير ما تقعد مبهذل غايبة. علاش بيه؟ مريضة زعما؟ أنا ما فهمتش شنو ما عجبك فيها. الطفلة كعبة glaçon عنده راس وساقين. هذاك خاطر يحبها برشا، كيما انت تحبني. لا أنا نحب كان روحي برشا. روحك اللي باش تطلع؟ بالله ما تذكرنيش في الباك. نيجي ركز معايا شوي. ايش قولك نخرجوا من بعد؟ عندي étude. من بعد ما تكمل étude؟ عندي étude اخر. نجيك بعد ما تكمل étude اتك الكل. بعد ما نرقد. شبيك انت الا ما تمرجني؟ يديك نكسرها لك. باهي باهي نكمل 8. نجيب لك معايا ورده. يا ما نحبش الورد.